ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك واعبد ربك واعبد ربك حتى يأتيك اليقين واعبد ربك حتى بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوا سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين الله أكبر واعبد ربك حتى